الله يساعدك عمي. ماشي. العيانه. اي بلي. المريض علي حسون يمكم؟ علي حسون؟ علي حسون هاشمي، والله الله يستر عليك. لا ما عندنا. هسه خابر لنا عاش. ايه. قالوا شوفوا بالعيانه المركزة. انت مين تخابر؟ من برا، من طويريج. نطوري. الله يستر عليك. اي والله شوف لنا. ايش اسمه؟ علي حسون هاشم، تعبان وجنازه. دقيقة دقيقة. اي والله. الو حجي، مو يمنا. وين نلقاه بالله؟ والله ما ادري. هم هسه جو من يمك، تعال حاسب هاشم هاشم. الو. الو، نعم. السلام عليكم. نعم غاسل. علي حسون هاشم. ايه. اي والله تعبان، اذا ما قلت عمي انا دخت والله العظيم ما ادري شلون. يا عمي انت ولو يمي كان قلت لك، بس والله مو يمنا، احنا عندنا نسخه بس. هو هاي امك مو طلعوا. خلي ما تحاكي، خلي ما تحاكي، خلي ما تحاكي. صغير وكذا حكي ما اكو جديد. قلت وانا كذا علاقة. الو. الو، ها. مساء الخير يما. لا يمه. الو. الو، نعم حجي، احكي. علاوي من وين خاله؟ حجي مو يمنا، ما عندنا ايش مريض، ما عندنا ايش اسم. وين وجاي بعد عيني؟ ما ادري ايش بيه، شنو مضروب سيارة؟ يما مضروب سيارة. ايه حجي مو يمنا، بعد ما جابوا يمنا. يما. إيه، من يجيبوه صار على خابركم. دهر دهركم اليوم. احنا شنو علاقة؟ الو. الو. وين خويا تنصحني اروح وين؟ والله اخوي ايش بتجي المستشفى تدور عليه؟ مو احسن لي؟ ترى ماكو هيك واحد يدور على مريض بالتليفون. احنا مو في التليفون، هم جو من يمنا قالوا بالعيانه. باهر، اسمع لي، ابن عمي هو شو يصير منك المريض؟ قرايبك؟ اي ابن عمي والله. ابن عمك. إيه. تجي المستشفى تطب في مكان يسموه الاحصاء. الاحصاء. يطب له، يطلع له. ايه. شنو اسمه بي؟ وتسال الناس ويدلوك عليه، خوش حكي؟ الله يستر عليك. هاي تبدغات.